مرحبا وكيف الحال؟ هناك أنواع كثيرة من الكروش، لكن بحلقتنا لليوم رح نتناقش عن الكرش الأسوأ من هذه الأنواع. كرش ممتلئ بالماء، كرش يطلق عليه اسم كرش الوجاهة. ببساطة تقدر تحط جوالك على كرشك بطريقة سهلة جدا، فهو كرش ممتد للأعلى ومستقر ومشدود، وحرفيا كأنك حاطط كرة قدم في بطنك. هذا الكرش اللي بدل على وجود مشاكل جمة في الكبد، بيؤدي لمشاكل متعددة في جسمك، بتكون إذا موجودة فيك بتعرف إنه هذا هو كرش الوجاهة. التزامك بالحمية الخاطئة اللي ما بتتناسب مع خسارة هذا الكرش مش بس بتمنع وصولك لوزنك المثالي وبتسبب فشلك في خسارة هذا الكرش، بالعكس بتأذيك وبتزيد من حجم كرشك وبتزيد وزنك. في حلقتنا اليوم رح نحكي بالتفصيل عن هذا الكرش، إيش الدلائل على وجوده والمشاكل المرتبطة في وجوده، أكيد سببه الرئيسي، وكيف نتخلص منه بسرعة وبكفاءة. كرش الوجاهة هو كرش عنيد لا تستطيع التغلب عليه بأفضل أنواع الرياضة، فلو تركض من عمان للرياض ما حتقدر تتخلص من جرام واحد من المختزن في هذا البطن. بشكل عام هذا الكرش بحول صاحبه من شخص خفيف إلى شخص ممتلئ بالماء إلى شاحنة تحتوي على 10 ل 20 كيلو جرام من الماء بتنتقل معه أينما ذهب. حرفيا بتأذي الرجال والسيدات، بتزاحمك بنفسك، بملابسك، بصحتك، وبتزاحم أعضائك في الوجود، بتتعب كل أعضاء الجسم. في حلقتنا لليوم وقبل ما نبلش أكيد لا تنسى تشترك بالقناة وتفعل إشارة الجرس، تعمل لايك وتنشر المحتوى، لأنه زكاة العلم نشره. وأكيد جيب ورقة وقلم خلينا نلخص كل التفاصيل. هلأ كيف تعرف أنه أنت عندك الكرش الوجاهة؟ معرفتها سهلة، فأنت بكل بساطة تطلع على المراية وأنت تطلع على الجنب، شوف هنا على منطقة البطن حتلاقي من أسفل القفص الصدري بروز للبطن، فبطنك ببلش من أسفل القفص الصدري. لو استطاع البطن أنه يكسر القفص الصدري عشان يفتح لك بطنك يبلش من عند حلقك ما بيأخر، بس الحمد لله القفص الصدري موجود. بيطلع للأمام بعدين بينزل لتحت مشدود بقوة، قميصك بكون بده يتفجر من أعلى للأسفل. هذا الكرش بسبب كأنه بالضبط كأنك حاطط كرة قدم جوا بطنك تحت الجلد ونافخها بالموية. بكل بساطة تخيل لو أنت حطيت مسدس فيه هواء وضليتك تنفخ فيه هواء أو مي تحت الجلد، المنظر اللي أنت تخيلته الحين هو كرشك. أول أشياء حتلاحظه لما يصير عندك هذا الكرش إنه في عندك مشكلة واضحة في عملية التنفس. فالكرش هذا المليان في المي حيضغط على الحجاب الحاجز اللي ما حيستطيع إنه ينزل للأسفل براحته حتى يأمن توسع مريح للرئتين، فبالتالي حتحس بضيق النفس الشديد، واللي بيزداد لما تنام، لأنه لما تنام وزن المي هذا بيكبس على نفسك، بيضغط على الرئة، على القلب وعلى الكبد. أضف إلى ذلك أنه ضاغط أساساً على الحجاب الحاجز اللي ما حيتمكن من أنه ينزل لتحت بكفاءة. الشغلة الثانية أنه مش بس بضغط على رئتك، بضغط على حتى عمودك الفقري وعضلات الظهر. فكرشك الممتد للأمام اللي مو عم بيزيد غير في منطقة البطن، عماله بدفع مركز الكتلة من وسط الجسم إلى الأمام، فبصفي في قابلية لجسمك أنه يطيح للأمام. وظيفة عضلات ظهرك إنها تشد عمودك الفقري حتى تأمن استقامة في الوقفة. هاي المشكلة إنه مع الوقت حترهق العضلات وحتضغط على العمود الفقري اللي عم بيحاول يزيد الضغط عليه حتى يسحب بطنك للخلف. مع الوقت ممكن لا سمح الله يصير عندك ديسكات مختلفة، اللي حيمنع من وقوفك بوضع معتدل اللي أساسا هو صعب قبل الديسك. الموضوع الثالث اللي ممكن تميز فيه كرش الوجاهة اللي هو موضوع حموضة المعدة، فهو بضغط على الأمعاء وبضغط على المعدة، فهو كمية مي مخيفة موجودة في منطقة مفروض إنه تكون فاضي ما فيها مي، فبصفي صعب عملية انتقال الطعام من المعدة للأمعاء، والمعدة أساسا في عندها مشكلة في عملية الهضم بسبب نقص الأملاح أحماض المعدة، بسبب سوء الامتصاص الناتج عن الضغط الموجود في الأمعاء. وأمعائك عندها مشكلة في امتصاص الدهون والبروتينات بسبب مشاكل في الكبد اللي أصلا بيفرز كميات قليلة من عصارته. لا تنسى أنه الضغط اللي بيضغط على الأمعاء هذه أو المعدة
بخلي السوائل أحماض معدة الضعيفة التي لا تكاد تتم إفرازها ترجع للمريء، فبصير عندك ارتداد مريء. معلومة على الهامش: هناك أنواع مختلفة من الكروش. الكرش الأول وهو كرش الوجاهة اللي عم نوصفه في حلقتنا لليوم. الكرش الثاني وهو كرش التوتر اللي بيكون مرتبط عادة بالسترس وبكون في منطقة الوسط، وبتشابه هذا الكرش مع كرش الثالث اللي هو كرش السكري في منطقة الوسط لكن سببه مقاومة الأنسولين. الكرش الرابع هو كرش منطقة البطن السفلي، مرتبط عادة بزيادة منطقة الأرداف خصوصا عند السيدات والصدر، وإذا جاء للرجال فهو عنده مشكلة في التستوستيرون وقدرته الجنسية. تفاصيل أخرى ممكن تحصلها في الحلقة اللي حتطلع عندك هون رابطها عن كل أنواع الكروش بالتفصيل. هذا الكرش مرتبط بفقدان كلا الجنسين الرجل والمرأة ثقته بنفسه، فالسيدة بتلاقي إنه بطنها طالع كأنها حامل حرفيا، لكن الرجال الوقع عليهم أصعب بكتير. فزيادة هذا الكرش مع تلف الكبد اللي مترافق معه بسبب تراكم الدهون بيأثر على هرموناته الجنسية، بيؤدي إلى انخفاض التستوستيرون عنده، وبرافق ذلك زيادة في هرمونات الاستروجين، فبالتالي مع زيادة كرشه تضعف قدرته الجنسية، بالإضافة إلى بروز صدره ليصبح أقرب لثدي الأنثى. بالإضافة إنه هذا الكبد اللي عليه مشاكل بصير في مشكلة في عملية تصريف السوائل والدم من خلال الكبد إلى داخل الجسم، فكل الدم اللي داخل من الأوعية الدموية القادمة من عملية الهضم بتمر في الكبد، وجزء كبير من الدورة الدموية العائدة من الأقدام بتمر في الكبد لإعادة تصفية الدم. مع وجود الدهون في الكبد اللي سببت بتراكمها هذا التراكم للماء في البطن، بصير حركة السوائل في الجسم صعبة جدا، فبالتالي بصير في تراكم في السوائل في كل الجسم، احتباس سوائل خصوصا في الأقدام. فدائما ما بتلاحظ انه لما تخلع الجرابات او الشرابات بتكون في رجلك منتفخة بسبب الماء اللي فيها، ولانه الكبد هو اللي بيصفي سموم داخل الجسم، فبتتراكم السموم في كل جسمك وخصوصا في المناطق اللي ما بتحرك فيها الدم زي أقدامك، وهذا بيؤدي إلى تلف الأعصاب في الأطراف، وقد يؤدي بالآخر إلى خدران في الأيدي. طبعا احتباس السوائل في أقدامك وفي جسمك بشكل عام حيؤدي سلبا على كمية تصريف الكلى للسوائل، لأنه أصلا في عندك لخبطة في الأملاح، فبالتالي بلاحظوا دول الأشخاص أنه دائما عندهم ارتفاع في ضغط الدم، ببلش ياخذ مدرات البول اللي بتهلكها حرفيا للكلى. هدول الأشخاص بيعانوا من مشكلة تراكم السموم في الأقدام والأيدي، الإشي اللي حيخلي رائحة الأقدام كريهة جدا، وهذا لا يختلف الموضوع عن رائحة الفم اللي ما راح يكون في أحسن أحواله. أضف إلى ذلك أن سوء عملية الهضم بتؤدي لضعف في الامتصاص، ولأنه ما بتقدر تتخلص من السموم فبيفقد الجسم قدرته على إعادة ضبط نفسه وإصلاح نفسه. بلاقوا هدول الأشخاص أنه عندهم تساقط بالشعر وتكسر بالأظافر، مشاكل في هضم البروتين، بالإضافة أنه استمرار وضع الكبد السيء مع استمرار زيادة حجم هذه الكرش حيؤدي إلى تراكم الدهون في الكبد اللي بيعمل مقاومة أنسولين. فبشكل عام هدول الأشخاص بيكونوا متجهين إذا ما حط حد لهذا الكرش باتجاه السكري لا سمح الله. فهدول الأشخاص عادة مميزين لما يروحوا الفحص ويفحصوا الدم، بحصوا دائما الكوليسترول عالي جدا، ال LDL عالي جدا مع انخفاض ملحوظ في ال HDL اللي بيكون أقل ما يمكن، وارتفاع عالي جدا في الدهون الثلاثية. حتى لو كان الكوليسترول ما هو أهم، لكن الدهون الثلاثية هي أهم هذه المؤشرات، فعند هدول الأشخاص دهون الثلاثية مرتفعة في السماء. معلومة على الهامش: بعد مركز كتلة الجسم هو المنطقة اللي بيكون بنصف وزن الجسم الإنسان، وعادة بيكون في الثلث الأسفل في منتصف الجسم تماما. يعني لو جبت أنت خيط وربطت الإنسان من نصه بيحافظ على الاتزان، ما بده مجهود حتى يحافظ على وقفة سليمة. لما بيزداد بطنك بطريقة كرش الوجاهة بتتحول عندك مركز كتلة الجسم من نص الجسم إلى الأمام،
بروز هذا البطن ومركز كتلة الجسم إلى الأمام معناته جسمك رح يحاول يسقط للأمام. بيعاني العمود الفقري مع عضلات جسمك للحفاظ على استقامة الوقفة، وبالتالي مع الزمن هي وصفة للديسك. فهو هذا الكرش بيجي عمودك الفقري، عظامك، عضلاتك، أعضائك، نفسيتك، ما في إشي ما بيأذيه هذا الكرش. كل هذه المشاكل اللي صارت سببها عضو واحد فقط، هو مدير مشروع الجسم، وهو الكبد. عضو وزنه 2.5 كيلو جرام في إنسان وزنه 70 كيلو، هو سبب زيادة 20-30 كيلو في جسمك بس من السوائل. أهمية الكبد كونه هو المسؤول عن كل العمليات الأيضية التحويلية داخل جسم الإنسان، فهو اللي بيحول النشويات إلى دهون، والبروتينات إلى نشويات ثم إلى دهون. هو اللي بيحول كل حمض أميني إلى النوع الثاني من الأحماض الأمينية، وباستطاعته إنه يفكك الجسم من السموم. لما بتاخذ دواء أول إشي بيتعرض له الدواء بس يدخل للجسم هو الكبد، والكبد هو بفكك سمية الدواء. لما أنت بتبلش تاكل بطريقة خاطئة مثل النشويات والسكريات والفواكه وسكر الفواكه بكميات كبيرة، هذا الكبد ببلش يتراكم فيه كميات كبيرة من الدهون، لأنه كمية الدهون اللي بيصنعها الكبد أكثر من سرعة أخذ الدم لهاي الدهون. عمالك بتطلع نفايات وبتحطها وما في شاحنات تنقلها، حتتراكم النفايات، وهي الدهون الموجودة داخل الكبد هي نفايات. لما هذه الدهون تتراكم، كل الدورة الدموية اللي لازم تمر في الكبد بشكل عام بكميات كبيرة حتى يتم تخليصها من السموم داخل الكبد، لا تستطيع المرور بسهولة بين هاي النفايات اللي هي دهون الكبد، فبتتراكم الدورة الدموية وبصير في زحمة خلف الكبد. مع الوقت رح يزداد الضغط داخل الشريان الناقل والشرايين المؤدية للكبد، وحتى ما تنفجر بصير السوائل تتسرب في منطقة البطن، منطقة محاطة بغشاء بتفصلها عن باقي الجسم، منطقة البطن. فبتصير فعليا انت عندك كرة قدم وعم تنفخها بمي. طبعا سبب تراكم الدهون داخل الكبد واضح. سكر الفواكه الموجود بالفواكه الطبيعية أو بالمنتجات المصنعة، مثل عصير الفواكه الطبيعي، عصير المصنع للفواكه أو غير الفواكه، السكريات، الحلويات الشرقية والغربية، الشوكولاتات والسوس أو الجامي بيرز، كل هذه بتحتوي على كميات كبيرة من سكر الفواكه. حتى العسل في كمية هو عبارة عن سكر فواكه. لما بتاكله بإسراف وبكميات كبيرة، وهذه الكميات بشكل عام بتضغط على الكبد، لأنه ما عندك غير كبد واحد يتغلب على هاي السكريات. بينما الجلوكوز أو سكر الدم اللي بناخده من فرضا الخبز فرضا، عندك جسم كامل يقدر يهضمه ويستخدم السكر اللي فيه. لما بتركز على سكر الفواكه بتعمل مقاومة انسولين في الكبد، لذلك تعتبر الفواكه ممتازة لزيادة مقاومة الانسولين حتى يستطيع الإنسان زيادة وزنه. هاي طريقة مناسبة إذا أنت نحيف بدك تزيد وزنك، مع رياضة بتزيد بسرعة باستخدام الفواكه. لما أنت بتاخد مع الفواكه وسكر الفواكه وعصيرات الفواكه بتاخد معها جلوكوز، خبز، رز، بطاطا، هذه النشويات أنت خلقت مقاومة أنسولين باستخدام السكر تبع الفواكه، وأخذت سكر جلوكوز حيعمل كميات كبيرة من الدهون. هاي الدهون لكثرتها وبسبب انه في مقاومه انسولين جوا الكبد حتصير بطيئه في الخروج من الكبد، فبتتراكم وبتتصفط جوا الكبد، فبدل ما تخزن سكر الجلايكوجين في الكبد بكفاءه صرت تخزن الدهون بينه، وهذا تراكم الدهون بيزيد من مقاومه الانسولين، فبتزيد من تكون الدهون على الكبد الى ان لا سمح الله يصير في تليف وتشمع في الكبد. وقتها بصير استبدال الكبد شيء اساسي او الواحد يواجه مصير الوفاه. السبب الثاني لتراكم الدهون في الكبد وتليف الكبد وظهور هذا الكرش اللعين هو شرب الكحول أو شرب السموم بشكل أساسي زي الكحول، لأنها بتتلف خلايا الكبد، فخلايا الكبد مع الوقت بتبطل قادرة على القيام بعملها كما يجب، فبتراكم السوائل أمام الكبد. معلومة على الهامش: هناك سكريات مختلفة ممكن أنه نتناولها في حياتنا العملية. أول هذه السكريات الجلوكوز، والموجود في البطاطا والخبز والأرز وكل الحبوب وبعض الخضار.
الفركتوز وهو سكر الفواكه الذي غير موجود إلا بالعسل والفواكه أو يتم تصنيعه من الذرة في العسل المغشوش. اللاكتوز وهو سكر الحليب اللي بتكون من جلوكوز وجلاكتوز، وهذا مصدره الوحيد هو الحليب، والمؤشر الجلايسيمي له 64. السكروز هو مزيج بين الجلوكوز والفركتوز. مشكلة الفركتوز رغم انه مؤشر الجلايسيمي له قليل جدا الا انه بيرفع كمية السكر في مقاومة الانسولين في الجسم بكمية عالية، فبيمنع امتصاص الجلوكوز اللي بيرفع السكر بطريقة مبالغ فيها. فسكر المائدة بتكون من جلوكوز وفركتوز. الجلوكوز بيرفع السكر في الدم والفركتوز بيعمل مقاومة الانسولين. طيب ايش الحل؟ كيف نتخلص من كرش الوجاهة؟ لكن بدك تعرف بالبداية انه سبب الكرش اساسا تلف ومشكلة في الكبد. حتى تعالج الكبد لازم تمشي في حمية لعلاجه اللي هي كالآتي. اول اشي انك تقطع قطع مباشر لشرب الكحول وعصيرات الفواكه لانها مضرة جدا بالكبد، هي اللي بتأذي الكبد. 2. قطع مباشرة لكل انواع الحلويات العربية والاجنبية المصنعة طبعا. الشغلة الرابعة 3. قطع الفواكه فهي بتمنع الشفاء. 4. قطع الجلوكوز الموجود في الذرة والخبز والأرز والبطاطا، لأنه الجلوكوز بيضغط على الكبد لتصنيع المزيد من الدهون، والكبد فيه دهون ما يكفيه، بدنا كبدك يحرق الدهون اللي فيه. النقطة الخامسة تناول كميات كبيرة من الخضريات، فأنت بحاجة للمعادن والفيتامينات اللي في الخضار والأنزيمات الموجودة داخلها لغسيل هذا الكبد. النقطة السادسة احتباس السوائل الموجودة داخلك، لازم دورة دموية قوية حتى تطرد هذه السوائل والسموم اللي فيها من الجسم. ما بيكون هذا الموضوع بدون ممارسة الرياضة، مش لهدف خسارة الدهون أو الوزن سعرات، وإنما بهدف تحريك الدورة الدموية. فبتمارس الرياضة حتى تسمح لحركة المي إلى في الدورة الدموية وتبول هذا الماء الزائد عن الجسم. أما النقطة الثامنة، اعرف بالضبط من خلال طبيبك أو أخصائي التغذية اللي بيشرف عليك إيش المشاكل اللي عندك المرافقة اللي ما لها علاقة في الكبد الدهني. إيش في عندك نقص معادن، نقص فيتامينات، حتى تعوض هذا الفيتامينات. فإذا عندك نقص مغنيسيوم، بوتاسيوم، نقص حديد، نقص زنك، عملية الاستشفاء ما بتكون سريعة. والأهم من هذا كله إنه إذا بديت بالحمية بداها صح بدون تخبيص، فهي حمية علاجية، والأهم من ذلك إنك تلتزم فيها بدون ما تضلك تدخل وتطلع منها. بنهاية حلقتنا اليوم بتمنى لأصحاب الكروش الوجاهة الشفاء العاجل. بعد هذا الفيديو ضروري تبلش تحضر القناة، وأكيد ما تبخل على غيرك بالشير في نشر المعلومة، أكيد خير. وما تنسى تعملنا لايك وتشترك بالقناة وتكبس شارة الجرس. تقدروا تتابعوني أول بأول على الإنستغرام والسناب شات، وبدعوكم تنضموا لعالمنا الرائع على الفيسبوك عالم سمارس كيتو أند فاستنج بليت. وبتقدروا تدخلوا على موقع العيادة الإلكتروني www.samarsketolife.com وتقرأوا المقالات وتشوفوا وتحسبوا سعراتكم. المهم بنشوفكم على خير وبأمان الله. مع السلامة. باي.